سلام حبيباتي، سلام مي بوتي، سلام مي شيري. جيسبر كي خليتكم ملاح، جيسبر راكم ملاح اي سورتو اون بون سونتي. حبيت نقول لكم في هاد لا فيديو جو بروفيت كل حاجه تجوز في هاد الدنيا خليكم توجور فرحانين، خليكم توجور متفائلين في هاد الدنيا. و كيما نقولوا الحمد لله برك على نعمة الصحة، وهذا ما كان. وإن شاء الله ربي كامل يعطيكم صحتكم وتكونوا توجور en bonne santé, c'est le plus important. دونك في نهار اليوم، في وصفة اليوم جبت لكم معايا وصفة اللي جربتها تانيك شخصيا. جربوها وسي حباباتي باسكو شفت النتيجة ليا، وجربتها تانيك مع صحاباتي وقالوا لي باللي وصفة اللي عندها ان شاء الله تكون عندها مصداقية وعندها وسي افيكاسيتي. دونك في هذه الوصفه قبل ما نبدا لكم وصفه تاع القناع تاع نهار اليوم اللي هو قناع تضييق المسام. دونك تضييق المسامات الواسعه. دونك جبت لكم وسي ان غوماج. دونك انا ياتيك توجور قبل ما نابليكي اي ماسك في الفيزاج تاعي ندير لي غوماج. اي ما نحبش سانسيرمون، ما نحبش هادوك لي غوماج اللي ينتباعوا برا. على بالي بلي هاد لو غوماج بزاف البنات مجربينه، وشنو بوتيتر انا جي اجوتي فيه كالكو توش هكا ولا كالكو موديفيكاسيون. دونك هاد لو غوماج اللي هو غوماج تاع القهوه وزيت الزيتون. دونك كاين لي في لي يوتيليزيو سوف الزيت الزيتون مع القهوه. انا توجور في لو غوماج تاعي هدايا ناجوتي له لو سيترون. دونك كيفاش ندير؟ نجيب اون كويير كافي تاع القهوه تاع لو كافي. كيما على بالكم باللي القهوه عندها فوائد بزاف، منهم انها تضيق لنا الاوعيه الدمويه، سي بور سا تنحينا هذاك الانتفاخ. دونك لي في اللي يكون عندهم انتفاخات كيما نقولوا تحت لي سيغن ولا او نيفو دو فيزاج، اي مليحه القهوه ليهم بالبزاف. لو دوزيام انغريديون اللي في هذا الكوماج هو لويل دوليف، زيت الزيتون. بون على بالي بلي البيوت الجزائريه كامل فيها زيت الزيتون، بوتيتر ما كاش بيت اللي ما عندوش زيت الزيتون. دونك زيت الزيتون معروف بالفوائد تاعو بزاف للبشره، منه فيه لي زونتي اوكسيدون اللي هما مضادات الاكسده كيما لا فيتامين ا اللي يقوي لنا الكولاجين ويعزز لنا الكولاجين في البشره. دونك اون فا ايفيتي لو فييسمون تاع البشره. وعندنا وسي فيه لا فيتامين او اللي معروفه بالخصائص نتاعها مرطبه وتغذي البشره من الاعماق. دونك هادو هما لي دو انغريديون. انا واش ناجوتي فيه لو غوماج تاعي هدايا توجور نزيد له عصره تاع لو سيترون. كيما على بالكم لو سيترون اللي ريش اوسي ان فيتامين سي ومعروف بالخصائص تاعو المبيضه. اللي عنده لي في اللي عندهم حساسيه من القارص ما يديروهش، ايفيتيوه يديروا غير هاد الزوج. دونك انا نحب نيتيليزيه باسكو سانسيرمون انا اوسي جي لا بو غراس، عندي بشره مزيته، بارفوا تكون مزيته بارفوا تكون ميكست. دونك انا البشره نتاعي نستعمل فيها بزاف لا فيتامين سي، الليمون، لانه واش يدير يفا ستادير يخلي لا كونتي بيناتر كي يدخل داخل او نيفو دي بور في المسامات تاع البشره، راح ينقص لنا من لي سيكريسيون تاع السيبوم اللي هي هادوك الزيوت يمنحهم باش يخرجوا من البشره ويسدوا لنا هادوك المسامات، وابخي راح يديروا لنا لي بوطون. دونك الكوماج تاعنا راني هدرت عليه قهوه، زيت زيتون اي عصره قارص. دونك هادوما تقدروا ديروهم ابخي كيما حبيتو، ستادير افون شاك ماسك. دونك دوك نهضروا سي على لو ماسك نتاعنا اللي هو موضوع تاع نهار اليوم. لو ماسك تاعنا هذايا واش فيه، واش هو لانغريديون السحري تاعو. دونك لانغريديون السحري تاعو ساهل ماهل ومتوفر في جميع البيوت الجزائريه، ما كاش بيت ما تقولوليش فيها ما فيهاش هاد لانغريديون. دونك اون فا انلفي هادوما تاع الغوماج تاعنا نحطوهم دو كوتي. Je voulais juste faire aussi la préparation تاع الغوماج، مي الله غالب لا فيديو راح تجي طويله بزاف، دونك جي ايفيتي. دونك راح نوريلكم الماسك تاعنا واش نحتاجو فيه. المكون السحري تاع الماسك تاعنا سي بيان لو ري، الروز. فوالا بيوت الجزائريه كامل فيهم الروز. حنايا واش نحتاجو في هاد لو ري، كيفاش رانا رايحين نستعملو هاد لو ري. دونك هاد الروز واش نديروه، نديروا له الماء،
نخليوه لداخل، يتنقع في هذاك الماء ديالو، يطلق كامل هذاك النشاء ديالو، نشاء الارز. حنا نسحقوا النشاء تاع الارز. كيما على بالكم في لي بيز ازياتيك، في المناطق الاسيويه، الاسيويات يستعملوا الماء الارز بزاف، ومعروفين بالبشره تاعهم الشابه البيضاء نقيه. دونك سي بور سا رانا رايحين وسي حنا تانيك نعندوهم شويه ونستعملوا تانيك ماء الارز. دونك كيفاش قلت لكم نديروا الماء نخليوه يتنقع فيه مليح مليح. ابري 15 ا 20 مينوت رانا رايحين نحكموا هذاك الماء ونصفيوه ونحيو الرز دو كوتي، ويولي عندنا ماء الارز. هاديه في حاله انك راكي رايحه تحتفظي به 3 الى 4 ايام. الا حبيتي هذاك الماء تاع الرز تاعك يشد لك بلوس 3 جور ولا 2 3 جور ولا 4 جور، تقدري طيبيه. تحكمي هذا الرز، زيدي له شويه ماء، ديريه فوق النار، يغلي لك غليه، طفيه صفي هذاك الرز من الماء تاعو، وحكمي الماء ديالو، ديريه في بوكال وخليه يشد لك في الفريجيدير حتى لسمانه. عندي اون بريباراسيون اللي راهي واجده هنايا، جو في جوست فوالا. دونك vous allez avoir حتحصلوا على هكذا يجيكم رز. شوفوا بيض اون ديغي حليب، دونك برك غير في لا كاميرا ما راهش يبان لكم مليح، مي اون ديغي حليب. فوالا دونك راح تحصلوا على هدايا. لو دوزيام انغريديون تاع لو ماسك تاعنا وشنو هو لارجيل. فوالا كيما على بالكم باللي كاع البيوت الجزائريه سي دي روميد كيما نقولوا تاع بكري تعملوا فيهم الطفل. ان شاء الله يكون عندكم بريزون، ولا ماشي ما كانش بريزون تقدروا تشريوه من عند العطارين ولا من عند اللي يبيعوا لي كوسميتيك. راهو كاين غير هو طفل ماشي غالي بزاف، كاين تاع الميزان وكاين اللي يتباع في شكاير ولا في دي بواط. انا جو بريفير توجور اللي يتباع في الباطا باسكو تاع الميزان هذا كيجي يابس شويه، دونك جو سوي اوبليجي باش نحكمو نحنو. Alors انا جو بريفير توجور utiliser هاد الطفل اللي يكون مطحون. مي شيري جو سوي ديزولي باسكو قبيله كان حسبت ليك باللي صورت لا بريباراسيون، مي فينالمون راح نعاودها لكم. دونك معليش، حسبت لي نصور مي انا ما كنتش نصور مالوغوزمون، سي با غراف. دونك نعاود لكم في خاطركم، نعاودها لكم يا با تسوزي. دونك كيفاش نديروا لا بريباراسيون تاع الخلطه تاعنا. دونك نحتاجو كميه معتبره من طفل، كل وحده على حساب لو فيزاج تاعها شحال راح تحتاج. انا جو بونس ليكيفالون تاع زوج مغارف كبار راح يكفيو ويقعد. زياده تقدروا تحتفظوا به في الثلاجه مده نهار ولا يومين. الوغ اي نضيفوا شويه تاع ماء تاع الارز، نضيفوا كميه معتبره من ماء الارز ونميلونجيو ونشوفوا على حساب الخلطه تاعنا كيفاش تولي. دونك حنا نحتاجوها تكون هكذايا، تكون كيما كاع الاقنعه، كيما كامل لي ماسك، لا تكستور تاعها كيما كامل لي ماسك. انا ما نحبش ندير كميه كبيره بزاف باسكو لا بلوبار دو طون ندير كميات كبار تاع لي ماسك ابخي يقعدوا لي يفسدوا لي، دونك نخسر برك غير لي زانغريديون تاوعي اي ما راحش نستعملهم ابخي. دونك دو بريفيرونس كامل اللي في تعلموا ديروا دي كونتيتي صغار تاع لي ماسك هكذايا باش ما تخسروش. فوالا تحصلوا على اون تيكستور باغي. راح نهضر لكم دوكا على لابليكاسيون تاع لو ماسك هدايا كيفاش نديروه. ابخي لو غوماج اللي هدرت لكم عليه اون فافير لو ماسك هدايا ونقعدوا به 15 مينوت كي ينشف كامل في الفيزاج تاعكم. نروحوا نغسلوه بالماء الدافي لو تياد، دونك دو بريفيرونس ما دافي ماشي ما سخون وماشي ما بارد. دونك الخلطه نتاعنا لنهار اليوم
راكو شفتوها معايا. جيسبر كو راكو رايحين كامل تجربوها، اللي عندهم المسامات الواسعه اللي يعانيو منها بزاف يجربوها ويكتبوا لي في لي كومونتير واش عطات لهم كوم ريزولتا. باش ما ننساش تاني، دونك الوصفه هذه vous pouvez l'utiliser 2 fois par semaine. اللي عندهم المسامات الواسعه بزاف تقدروا تستعملوها مرتين في الاسبوع. ورجعوا لي بالخبر وخليوا لي دي كومونتير. دونك مي شيري حبيباتي، نخليكم في رعايه الله وحفظه ان شاء الله في اون بروشين فيديو. اذا كاين دي فيديو اللي راكو رايحين حابين تري انتريسونت تقدروا تخليوا لي في لي كومونتير اوسي، وماذا بكم ديروا لي جيم اي ابوني باش هكذايا تدعموني ونزيد نكمل معكم الوصفات ديالي واللي جربتهم انا شخصيا سانسيرمون. شكرا لكم ومع السلامه.